اتصدمت لما طلعت شقة اخويا وشفت اللي مرات اخويا بتعمله في غيابه. صاحبة المشكلة بتاعت النهاردة بعتها وبتقول: رحت بيت امي وانا اصلا ساكنة في محافظة تانية، واليوم اللي رحت فيه ما لقيتش مرات اخويا تحت، فطلعت علشان اسلم عليها. فلما طلعت داخله البيت نظيف ومترتب وكل حاجه، بس ما فيش ريحه اكل كده من اللي بندخل في بيوتنا وبنشمها وقت الطبيخ وقت الغدا والكلام ده. فقلت يمكن ما طبختش النهارده علشان عامله حسابها، او امي قايله لها تنزل تاكل معايا تحت. وانا عموما في اليوم اللي بكون موجوده فيه عند والدتي بحب ان احنا كلنا نبقى متجمعين، اخواتي ينزلوا بمراتاتهم واحنا كلنا نكون متجمعين على الاكل، ما يبقوش كده قاعدين لوحدهم في شققهم فوق. فالمهم ايه فالمهم قلت اطلع اسلم عليها هي والعيال علشان ما لقيتهمش موجودين تحت. فبمجرد ما طلعت كده ودخلت رحبت بيا وكل حاجه، ولسه قاعده بتكلم معاها وببوس في العيال وبديلهم الحاجات الحلوه اللي انا جايباها لهم وانا جايه، لقيت رقم بيرن عليها وبيقول لها انا واقف تحت انزلي لي. ونزلت فعلا جري بسرعه ولقيتها طالعه باكياس.